السلام عليكم، مساء الخير عم عبد القادر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صحة رمضانك. بارك الله فيكم. ما شاء الله. الحمد لله الحمد ربي لله. يحفظك ان شاء الله. الله يبارك فيك. الخطرة اللي فاتت زرناك في المستشفى تاع رويبو، واليوم الحمد لله كي خرجت رانا جيناك للمنزل ديالك. ما شاء الله، ياك شفتوا الحالة اللي كنت فيها في رويبة، واليوم ما شاء الله نقولوا الحمد لله. الحمد لله راني في نعمة. عندك بزاف ملي خرجت؟ 3 أيام، بصح كنت à travers plusieurs hôpitaux، قعدت 3 أيام في رويبة، في بليدة، في بوفاريك، وراني كملت هنايا، راني درك في الدار تاعي، خلاص خرجت. الحمد لله. واش قالوا لك الطبيب؟ واش قالوا لك les médecins؟ قالوا لي راك بريت، قالوا لي راك بريت، و j'ai يعني juste في وقت صعيب، والحمد لله. الحمد لله يا رب. نقدروا نعرفوا واش صرا لك au juste عم عبد القادر؟ والله انا تحب نقول لكم، ما نكذبش عليكم، والله انا ما على باليش. tout ce que je sais c'est que قالوا لي tu es guéri، وهذا مكان. معليش صرا لك malaise، l'essentiel الحمد لله. لا لا، الحمد لله. الحمد الحمد لله. لله. J'étais vraiment ما نقولش dans le coma mais presque. Y a des choses اللي نسيتهم كاع، mais الحمد لله. الحمد لله يا رب. لانه طولت شويه بوفاريك، ومن بعد بوفاريك رحت لعياده خاصه. ايه خاطر عياده parce que خاصه رحت المستشفى تاع رويبه. ايه parce que certains hôpitaux اللي ما يقدروش يعالجوك، donc ils sont obligés de vous transférer dans un autre truc hospitalier. نعم. La dernière fois زرناك عم عبد القادر في المستشفى تاع رويبه، كنا قصرنا معك شويه باش نشوفوا حالتك et tout. ايه، كيفاش كنت ذاك الوقت؟ كنت شويه تعبان. C'est sûr. ودوكا الحمد لله. اه oui، صح، والله كل 5 دقائق نرفد يدي رب العالمين ونحمده، يعني كيفاش كنت وكيفاش وليت. الحمد لله. وبزاف الناس يعني حوسوا عليك، اتصلوا بك. هذه كاع ما ننساهاش. ويسقسيو. هذه كاع ما ننساهاش. انا ثاني اني نشوف à travers la presse، à travers يعني بزاف الناس اللي لم يتكلموا عليا ويحوسوا عليا ثاني، واللي زاروني هنايا للدار، ولا غير جاو، ما شاء الله. ناس انا نقول كيفاش حتى راهم سمعوا، كيفاش راهم. ولكن les gens، des gens qui sont ils sont ما سمي يسمعوا، كيفاش نقول. Que ce soit في رويبه ولا في بوفاريك قاموا بك. لا لا. يعني داروا معك الواجب. شوف وين كنت، كاع les hôpitaux ما شاء الله. كاينه حاجه اللي قلتها. يعطيك الصحة. اللي قلتها على les hôpitaux. قلت باللي كاين بزاف الحس. كاين الحس، هذا نقولها ونعاودها. وشوف les malades ils ont besoin de repos, ils ont besoin de calme, sinon tout le reste l'Algérie موفرت لهم هذه الحوايج، ولا موفرت لهم. ولكن mais كي تلقى انت 11 ونص، 12، 12، 12 تاع الليل، مازالوا ثاني الناس ماشي يتكلموا، on dirait qu'ils le font exprès. كيفاش المريض il a besoin de calme, il a pas besoin de surtout à partir d'une certaine heure، à partir d'une certaine heure تلقى 11 ونص تاع الليل، 12 ونص تاع الليل، الهراج والذبيح ومنا ومنا، لا اله الا الله محمد رسول الله. ولا même ال chambre تاعك تقول لهم اسكتوا، ولا كنت نسقى هكذا هنايا، والله ما عندهم حاجه فيك. Alors انا je pars du principe، dans un hôpital كاين le directeur، كاين chef service، كاين je sais pas انايا les infirmiers، كيفاش حتى واحد ما فهمني؟ تكلموا يا سيدي، احنا نتكلموا انا وياكم، انا نتكلموا، ما نسمعش الغير، كاين ولا ما كاش؟ Surtout dans un hôpital، والله العظيم يا خوتي، وتزقي لهم وتقول لهم اسكتوا هكذا، وش في malade. وليت نقول انا درك هذا l'hôpital هذا ما فيه مدير، ما فيه، je sais pas انايا ورانا رايح. نعم. تسمى هذا هو الحال تاع les hôpitaux تاعنا تاع les هذا هو، moi je dénonce. معليش، انت قلت باللي قاموا بيا. قاموا بيا ما شاء الله. قاموا بك ما شاء الله، يعطيك ما شاء الله. الصحة. برك الحس هذا ما حس كبير. برك الحس. Au-delà d'une certaine heure ولا d'une certaine heure، من 10 للفوق، هذه باينة، 10 تاع الليل بالحق الإنسان يسكت في كل مضرب، مستشفى ولا ماشي مستشفى ولا لا. أما الصح كي tu vois dans un hôpital 11:30 تاع الليل، 12 تاع الليل، مازال ذبيحهم منا ولا على c'est malheureux. ماشي mais c'est pas une écurie هذه ولا non، هذا c'est un lieu où les malades doivent retrouver leur santé. Très bien. قلت لي بزاف الناس سقساو عليا، بزاف الناس تضامنوا معايا، ما بالك بلي في الهداف TV، في la chaîne الهداف TV، حصة بالمكشوف. يعني كانوا عرضوا الحالة تاعك عم بالغدر كي كنت في المستشفى وتضامنوا معك كذلك، على راسهم علي بن شيخ، يعني اللي طالب بتوفير كل ظروف الراحة للملاكم القدير والمخلوفي. لا لا، بارك الله فيه، راني تبعت les interviews تاعو وراه وحده يرامي مسكين، بارك الله فيه، وراه على الحق، راه على الحق. بن شيخ déjà c'était un grand joueur في ال football، وان شاء الله يكمل المشوار تاعو في واش راه يدير. هو شفا في 76، يعني l'ouverture تاع la Coupe d'Afrique، l'ouverture كنتو نتوما اللي درتو النزال في قاعة. درنا l'ouverture انا وياه في تاع المولوديه. تاع مولوديه، نعم. مولوديه كونت عافية كوناكري. كوناكري. في 5 juillet. 5 juillet. 5 juillet devant 70 000 spectateurs، وكانوا على بومدين هكا. نعم، كان رئيس الراحل. رئيس بومدين. درنا l'ouverture يا حسرة، je me rappelle كي اليوم برك. و درنا l'ouverture وغدوة من ذاك اللي on était reçus par le président de la République، وقصرنا معاه كيما هكذا، قصرنا معاه، il m'a posé des questions. سبحان الله، انا je me suis dit le président de la République كيفاش، يعني comme si كنت انا، je me rappelle بوكسيت avec un boxeur في الخارج، je me rappelle plus le nom يا صاحبي. هو كان شاف، وراوه في التلفزيون، هو تبع الاخر هذا، قال لي اني شتك بوكسيت مع فلان ومنا ودرتو KO ومنا. سبحان الله، قلت انا président de la République avec toute la responsabilité اللي عنده، il arrive à me dire اني شفتك بوكسيت مع ال combat الفلانية واش درت، m'a cité tous les trucs منا، وقال لي ما هو ال programme تاعك في ال boxe ومنا. شوف، ذاك الوقت je me rappelle j'avais d'énormes problèmes كي نجي نبوكسي هنا في الجزائر، عشان انا كنت عايش في فرنسا، j'étais résident، j'habitais là-bas، à chaque fois je boxais نجي نبوكسي ونعاود نروح. ومن بصح كنت كل ما نجي نبوكسي la presse algérienne، la presse algérienne كانوا يهبلوني. كيفاش يهبلوني؟ Encore un combat professionnel. وهذه نقدر نجيب لكم les journaux، jusqu'à présent ما عندي. Encore un combat professionnel alors que l'Algérie c'est un pays socialiste، وحنا nous sommes خلاص professionnel، on veut pas، حنا ce qui nous intéresse c'est l'amateurisme ومنا منا. معليش، قل لي عمي عبد القادر، علاش ما حبيتش تبوكسي لفرنسا؟ كيف فرنسا؟ فرنسا؟ سبحان الله. حبوا يعطوك nationalité، علاش ما حبيتش تبوكسي؟ Ouais، jamais de la vie. انا نقول لكم صح، هذه c'est grave. حنايا بكري بكري كنا كي واحد enfin بكري début l'indépendance، ولا واحد كي ياخذ nationalité française، ما قبل كي كنا colonisés، كي كنا مستعمرين، واحد كي ياخذ nationalité française كيفاش يقولوا؟ دار واش دار؟ واش دار؟ خاين. لا لا، ماشي خاين، توريزا، يقولوا توريزا، هكذا كنا نقولوا، والدينا وكاع يقولوا هكذا، وعيب كبير واحد ياخذ. ما كاش، كان قليل باش تسمع واحد منها. بصح هيك sport برك. ها كيف sport؟ Sport. Ah non. تولي par exemple انا خلينا français، نولي نبوكسي avec les couleurs françaises. وتغني la Marseillaise. و la Marseillaise، فهمتني؟ يا سبحان الله، هذا البلاد هذه ماتوا عليها شحال شهداء. Moi c'est ça le principe تاعي، c'est ça le principe. ما نقدرش حاجه اللي ولينا كانوا مستعمرين كاع ومن بعد ماتوا، شحال ماتوا شهداء، كاع ماتوا هذوك، ما راحوا باطل. بصح فيها بزاف المزايا. تولي لاباس بيك، عايش bien. Ça m'intéresse pas، والله غير ça m'intéresse pas. شوف، كنت في فرنسا فما j'ai battu tous les champions de France، champion de France، champion d'Europe. بقى les championnats du monde برك باش نديرو برك، il faut que نكون عندي لها ماشي واحد ماشي زوج، parce que là-bas en boxe plusieurs catégories، كاين les plumes، كاين les légers، هادو كاع نبوكسيهم نربحهم، بصح ما نحيلهمش le titre تاعهم parce que j'étais algérien. Alors à partir de là les Français فما l'entraîneur تاعي و les organisateurs ومنا كانوا يقولوا لي: enfin tu vois aujourd'hui ce que tu as fait، regarde les résultats راك درتهم ومنا، prends c'était français، tu aimes ton pays، tu reprends. بعد une fois que là انا نخليهم يهضروا، ما نقول لهم ni oui ni non، parce que وهما شفت باللي محسوب كانوا على حق، كانوا على حق، parce qu'ils voyaient les intérêts تاعي. يقول لك شو شحال تخسر الدراهم ومن وانا question d'argent ça m'intéresse pas. ايه، من بعد قعدت هكذاك، من بعد les Français ثاني ils ont insisté، ils ont insisté، ils ont insisté. انا j'ai jamais demandé une nationalité française، حتى ولا une certaine presse هما ولاو يقولوا باللي ولد مخلوفي la naturalisation تاعو est imminente، او دار la demande راهو ومنا ودوك يولي champion d'Europe. انا qu'est-ce que je faisais؟ Je ne faisais pas de démenti. À partir du moment دير ما ديرش un démenti، qu'est-ce que ça fait؟ Ça fait ça devient officiel. وانا علاش ما بغيتش ندير démenti؟ علاش ما بغيتش ندير démenti؟ Parce que يخلوني نبوكسي. Je boxais en Belgique، je boxais en duché de Luxembourg، je boxais، فهمني؟ خليهم، كيما يقول لك الاخر، les chiens aboient، la caravane passe. انا المهم راهم يخلوني نبوكسي، tout le reste ça m'intéresse pas. La polémique هادي باش نبقى انايا ندير démenti منا منا منا، يا صاحبي. ومن بعد parce que على بالك en Europe y a une certaine presse ما كاش. ومن بعد ولات une presse d'une manière officielle، d'une manière officielle، قال لك خلاص راه خذا nationalité française ودركا il va disputer le championnat de France ومنها منها. اه بابا، والدعوة كبرت كبرت هنا في الجزائر. بعد هنا ناضوا، جاني ال président de la fédération، ذاك الوقت كان مسيو علام هو اللي كان président. جاني قال لي كيف c'est vrai ومنا ومنا منا؟ قلت له non، قلت له انا la presse تهدر واش تحب، انا ما je fais pas démenti. Alors قال لي الجزائر غلات، قال لي فما ولاو هنا في الجزائر هنا ثاني. كان ذاك الوقت مسيو علام لا تسمعوا به، هو اللي كان ministre la jeunesse sport. علمني، كان تاع فلان. Ils m'ont invité، جيت، ils m'ont reçu monsieur علام هنايا، واقيلا une vingtaine de journalistes ولا كيفاش وانت راح تاخذ nationalité française ومنا ومنا. يا ودي، قلت لهم انا non، jamais je prendrai nationalité française، je n'oublierai jamais ce que la France a fait en Algérie. فهمت؟ J'étais jeune ونشافي واش دارت فرنسا. قلت لهم انا كيما قال لك الاخر، قلت لهم les chiens aboient، la caravane passe. انا يهدروا واش يحبوا، انا j'ai pas fait de demande ومنا منا. Très bien، c'est un grand sacrifice عمي عبد القادر. Alors واش قال لي؟ قالوا لي ماك fais un démenti، fais un démenti باللي. وانت ما درت le démenti؟ انا قلت هكذا باللي ما بصح les journalistes de l'époque، le démenti اللي داروه pas ils sont sortis، خرجوا من الموضوع كاع. C'est une certaine presse française اللي راهي تحب تدير لي هذه ودير لي هذه ودير لي هذه. ومن بعد عيطوا لي من بعد انا في فرنسا عليها، قالوا لي احنا كاش نهار on t'a poussé محسوب. de force هكذا ولا حنا dans ton intérêt محسوب قلنا لك voilà, tu es le futur champion de France, tu es le futur champion d'Europe وتقدر دير هذه هذه, mais jamais on t'a poussé. علاش l'histoire تاعك عمي عبد القادر تشبه les joueurs تاع l'équipe تاع la FLN تاع البالون. ماشي كيف كيف. تشبه en quelque sorte. شوية بعيد. هما خلاو l'équipe de France، خلاو c'est vrai, c'est vrai. وجاو لهنا للجزائر وداروا يعني داروا لهم programme، داروا لهم كل شيء هذوك. علاش هذه قصة نضال وقصة كفاح وقصة يعني تضحية من اجل الوطن. ان شاء الله برك الرسالة توصل للشباب تاعنا الجزائري. je regrette pas. يعرفوا يعني قيمة هذا الوطن. اه exactement, c'est très important. نعلبوا يمات دراهم منا c'est ça. نعدو ماذا بيا un chemin qui est tracé. فرنسا هذه ما نساوش باللي 132 ans كيفاش الناس كيفاش ماتوا كيفاش منا. maintenant يا خويا لا لا ما نتبعش انا الطريقة هذه. معليش، دوك نسقسيك عمي عبد القادر قبل ما نكمل معاك هذا الحوار ونخليك تريح على الحال تاع ال boxe algérien actuellement. باش الا راك تتبع ولا ما راكش تتبع؟ راني نتبع، pourquoi؟ parce que نقول لك الصح. mais الحالة راهي ça va pas في ال boxe algérien. شوف la boxe تقول تايا la boxe algérienne actuellement, il n'y a même pas de président de fédération. Vous trouvez ça normal؟ Trouvez ça؟ واحد un président يتنحى. Je sais pas moi, كاين l'assemblée générale، كاين le bureau fédéral، فيه ديروا une assemblée générale, vous les candidats et vous élisez un président. هذا ما كان مخلين الحال هكذا. mais انا je pars du principe، انا je jette la pierre aux responsables تاعنا، aux responsables تاعنا. واش راكم تستناو باش ديروا un président؟ صعيبة باش دير un président؟ اه يا سيدي ما كاش président راهم منا، mais تستنى شحال؟ دوك راه شحال عندهم sans président؟ قولي شحال راك على بالك؟ شحال عندها؟ 6 شهور ولا مش ولا 4 ولا. c'est grave, c'est très grave. Y a quand même la boxe، كاين l'assemblée générale، فيه une réunion تاع l'assemblée générale, vous élevez les candidats et vous ديروا شكون الاخر. Très bien. و les boxeurs, les jeunes boxeurs في كاع ربوع الوطن ils sont marginalisés ماشي؟ Exactement, rien. شكون اللي qui contrôle qui contrôle qui؟ وما تنساوش بلي la boxe c'est un échange de coups. C'est un sport dangereux, je le dis, je le répète. لازم il faut mettre des balises. Au moindre truc لازم فيه تكون واقف. ومخلين الحالة هكذاك. و puis la boxe, c'est vrai هاي مهرودة الدعوة. ما كاش la formation des cadres، ما كاش la formation، ما كاش le développement، ما كاش les écoles de boxe، فهمتني؟ هادو كاع il faut les contrôler. هذا ما كاش. Pourquoi؟ هيا قول لي شكون ال gendarme في le sport؟ شكون le gendarme؟ ما هو le gendarme تاع le sport algérien؟ شكون هو واسمو؟ Ministère. ال ministère. هيا ال ministère c'est difficile pour lui, il fait appel à la fédération. قال de quel droit انتوما دركا vous êtes, il n'y a pas de président, il n'y a pas de ceci, il n'y a pas de cela؟ يقدر يدير une assemblée و فهم ويكونوا un président ولا un bureau fédéral ولا يقدروا ولا ما يقدروش؟ يقدروا يا اخي. ايوا علاش راهم حابسين هكذا à une année des Jeux olympiques؟ ومن بعد غدوه تبدا تبكي لي ومنا. انا نقول لك صح، انا il faut voir quels sont les gens اللي راهم يديروا les bâtons dans les roues et puis voilà, enlever tout le monde. واش تقول les jeunes boxeurs عم عبد القادر à travers tout le pays؟ Pour les jeunes boxeurs تاعنا اللي عندهم le rêve باش يلحقوا ما مش قادرين، لقاو باللي الحالة صعيبة بزاف. علاش صعيبه؟ علاش d'après vous علاش صعيبه؟ قول لي علاش. Manque de moyens, manque de considération، ما كاش الدعم. En boxe يا اخي قلت لك كاين différentes commissions. Y a la commission تاع la performance، كاين تاع ال développement، كاين تاع les écoles de boxe، كاين toutes les commissions en ماشي غير في ال boxe، يعني tous les sports فيهم les commissions هذه et chaque commission elle s'occupe d'un truc bien déterminé, bien déterminé. ما تقولش باللي محسوب هذيك la commission ما عندهاش الاخر تاعها ولا لا لا، كاينين les comités. ودروك les commissions هادو si لا ما مش يخدموا، c'est la faute à qui؟ C'est la faute à qui؟ ها؟ À la tutelle، bien sûr. ومن بصح تدبر راسها la commission هذيك، تبدا تخدم parce qu'elle sait comment elle doit travailler. عندها président، عندها، فهم، عندها بزاف حوايج. علاش un conseil les jeunes تاعنا boxe؟ Un conseil يجي la boxe، ماذا به يجي la boxe باش يتطور وكل شيء، بصح باش يقعد غير هكذاك، فهمت؟ لا، هذا هي. احنا ماذا بينا وغدوة يخرجوا des grands champions يروحوا، parce que ما تنساش، parce que حنا nous visons quand même le haut niveau، c'est-à-dire les Jeux Olympiques، les championnats du monde، et c'est possible، et c'est possible. هذه هي. يعطيك الصحة عبد القادر. بارك الله فيكم. نقول لك في الختام بارك الله فيك والله يطول عمرك ان شاء الله. امين، بارك الله فيكم انتم ثاني. كلمة تقولنا حاجة لكل الشعب الجزائري. الشعب، والله العظيم غير واش نقول لك، انا لا ما نقولش بلي على ابواب رمضان او قريب يخلص، فهمت؟ نقول لهم عيدكم مبارك ان شاء الله. الصبر، عندنا بلاد ما شاء الله، حافظوا عليها، parce que الناس غيرون بزاف منها، غيورين بزاف منها، ويحبوا باش ما نكونوا دائما توالا، ولكن احنا دائما الاولين ان شاء الله. صحة رمضانكم.